السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض كنتاكي، بس ايه تحفه، مش عايزه اقول لكم. بصوا، جميل، احسن من بره بكتير. والله انا بقالي 5 سنين ما باكلش كنتاكي بره، لا انا ولا الولاد. على طول انا بعمله في البيت وخلاص، يعني احنا اتعودنا ناكل في البيت احسن من بره. بصي اهو، كنتاكي ده ولا مش كنتاكي؟ بصي الجمال. بص، بص مستوي من جوه ازاي، تحفه. والسلطة كمان، وهنعمل مع بعض سلطة كورسلو بتاع المطاعم، وأحسن من المطاعم كمان. خلاص، ما تنسوش تعملوا اشتراك وتعملوا لايك للفيديو وتعملوا شير عشان كله يشوف الفيديوهات بتاعتي. يلا نبتدي نشوف هنعمل ازاي. ومعانا هنا فرخة كيلو ونص، أحسن حاجة تجيبها صغيرة علشان تستوي معانا. معانا فرخة كيلو ونص هتقطع على 8. بصي اهي متقطعة. ومعانا التوابل بقى، معانا معلقتين ملح كبار، ومعانا فلفل اسود، ومعلقه صغيره كزبره، ومعلقه صغيره كركم، ومعلقه صغيره توم باودر وبصل باودر، ومعايا ليمونه، ومعايا رشه حبهان، ورق لورا، و... ومعايا معلقتين خل كبار وكوبايه لبن. يلا بقى نتبلهم. او قبل ما نتبلهم هنقطع الفراخ، لازم نقطعها كده، نفتحها كده علشان التتبيله تدخل جواها. لازم تفتحيها كده عشان يبقى الطعم برضو من جوه مش بره بس. بس كده قطعنا الفراخ. بصوا قطعناها كلها كده. هنتبلها بقى، نحط اللبن ده بقى هيخليها طريه من جوه. نعرف كوبايه لبن وخل، معلقتين خل كبار، والتوابل بقى كلها تنزل نص كده، على ليمون. تبليها كلها بقى كويس قوي. لازم تقعد في التتبيله دي يعني حوالي 4 5 ساعات. لو يبقى قبلها بيوم يبقى احسن قوي. هتبقى التتبيله بقى دخلت بقى في الفراخ وطعمها حلو قوي. بصي هتبقى كده، واللبن ده كويس قوي علشان كمان اللبن ده عشان يخليها تستوي معانا، لان احنا كده كده هنعملها نيه. عشان تستوي معانا فلازم تتحط في اللبن او زبادي. ما عندكيش حاجه عادي، خلاص تبليها كده بالتوابل دي بس، مفيش مشاكل. خلاص تبلنا الفراخ هنحطها في التلاجة كده. تعالوا نشوف بقى نعمل سلطه الكولسلو ازاي. معانا هنا كوبايتين كرنب سلطه، مش الكرنب العادي، في كرنب للسلطه. ومعانا كوبايه جزر مبشوره، ونص كوبايه مايونيز، ربع كوبايه لبن، ومعلقه خل كبيره، ومعلقه سكر كبيره. ومعانا هنا بصلايه صغيره خالص متقطعه صغير، وعليها معلقه سكر. نخليها كده على جنب، خلاص مش عايزينها دلوقتي. وتعالى بقى نعمل السلطه. نجيب الخل بقى، نجيب حاجه كده غويطه، والسكر، اللبن، والمايونيز. نقلبهم كويس، نقلب الصوص كويس. نقلبه كويس. اللبن ده خلاها طرية، تبقى مليانة فيها صوص كده، فيها صوص كتير. نجيب البصلة ندعكناها، حطينا لها سكر اهي، ندعكناها، نغسلها ونحطها. غسلنا كده البصل، نحطها، نقلبها عليها. طبعا السلطة لازم تقعد، يعني تقعد 3 4 ساعات، قبلها بيوم، يعني تبقى حلوة قوي. يعني لازم تقعد كتير. يعني عملتيها وتاكليها على طول ماشي، لكن يستحسن يعني ان انت تعمليها قبلها بكام ساعة، تحطها في التلاجة او تحطيها قبلها بيوم. هتبقى شربت الصوص وجميلة. هنحطها في التلاجة كده ونسيبها كده. التتبيلة بعد ما قعدت ليلة كاملة في التلاجة وتبلناها كويس ودخلناها، لازم تقعد ليلة كاملة علشان تبقى مستوية كويس. تمام، تعالوا بقى نشوف هنعمل ازاي. بص بقى، معانا هنا كوبايتين دقيق، ومعانا معلقة كبيرة بودر، ومعانا نص كوباية نشا، نحطهم على بعض. ومعانا كل التوابل اللي احنا حطيناها على الفراخ هنحطها برضه، نقلبهم كويس. خلاص، ومعانا هنا كوباية مية عادية من الحنفية.
اهي خطوة. هناخد الفراخ هنا تقلبيها كده، خلي بالك من الخطوات دي. ماشي. نرجع تاني في المية دقيقة واحدة وتشيليها. ماشي. ترجعها تاني فين؟ على الدقيق، الخلطة دي اهو. تمام. نضفها كده من الدقيق اهي. نسيبها على جنب. ناخد واحدة تاني اهي. نكرر نفس الموضوع، بس اهم حاجة ما تعمليش كمية كبيرة وتسيبيها، لازم تنزل على الزيت على طول. انا هعمل اللي انا هحطه في الزيت بس اهو. دقيقة واحدة بنحطها، دقيقة واحدة بس بنشيلها، وعلى الدقيق تاني. يعني نعمل على قد من اللي هنقليه بس، مينفعش تقعد كده اهو. ادوس كده بصي، وبعدين ايه اعمل كده اهي. ارجع تاني اهو، ندوس عليها كده. ماشي. نروح ايه للميه، نروح نرجع تاني ندي ندوس كده اهو. ما بتدوسي كده هي دي اللي هتعمل معاكي الشكل اللي بيبقى في الكنتاكي. خلاص. هتدوقي احلى كنتاكي، احسن من بره. بس ننضف كده ايه الدقيق، ونروح بقى على الزيت. كده عندنا الزيت اهو. شيء يستحسن تبقى حله علشان يبقى الزيت كتير فيها. ونحط اهو، يكون عليها نار متوسطه، ما تكونش سخنه قوي. بصي اهو. اهو الزيت بصي هيبتدي ايه اهو سخن، حاجه بسيطه خالص كده سخن. يبتدي بقى يسخن، ونوطي عليه خالص علشان هو طبعا الفراخ مش مستويه، فلازم نخليها تستوي في الزيت. فهنوطي عليها النار خالص. هتبتدي بقى كده. بص خلاص اهو الزيت سخن. اوطي بقى واخلي نار متوسطه، على تقلبهاش بس لحد ما تبص عامله الشكل ازاي. بص جميله ازاي، والطعم كمان هيبقى تحفه، احسن من بره 100 مره وانضف. على الاقل انت عارفه الفراخ انت اللي مشترياها ومتبلاها في البيت وعاملاها. بصي جميله. هنكمل التسويه بقى. بصوا خلاص الفراخ هي دخلت في السوا. بص جميله ازاي. بصي جميله ازاي. بصي خرجها على مناديل المطبخ تنشف. شويش كده. كده خلاص نزلناهم في الزيت. نوطي بقى النار، نخلي النار متوسطة. اهم حاجة لازم النار تكون متوسطة علشان تستوي. وخلصنا الكنتاكي ورصيته اهو. بصي بصي ناشف ازاي. بصي جميل ازاي. بصي ازاي زي كنتاكي واحسن، انضف طبعا بكتير من كنتاكي. بصوا الجمال بتاعه. بصي. والسلطة اهي احلى من برضو من المطعم. بصي تحفة. يلا بقى جربوا الكنتاكي وجربوا السلطة وقولوا له رأيكم ايه. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناة وتشيروا الفيديو عشان الناس كتيرة تشوفه. يلا مع السلامة.